الزيتونات مبينين غير شكل حبيبه. بس الكبيس ما بعرف. شكله مش حلو. اليوم ظهرت كتير بكير، ما كنت قايل لي عندك double shift. ما كانش المفروض يكون عندي double shift. زياد مامته تعبت وراحت المستشفى، طلب ان انا اروح مكانه. سلامتها. وخير؟ ما اعرفش، كلمني كان مستعجل وقفل الخط على طول. صحتين وهنا يا حبيب قلبي، ان شاء الله عجبك الاكل. يا امي انت اي حاجة ايدك بتلمسها بتبقى حلوة. بتقعدي تاكلي معانا؟ ممكن هجيب طبق. اقعدي انت، مراتي حبيبتي هتجيب لك الطبق. تفضلي مرت عمي. اتفضلي يا ماما، بس ما تاكليش كتير عشان بطنك ما تتعبكيش. طيب تعبتي ورحتي لغاية هناك تجيبي الطبق، ما كنتي تحطي حاجة فيه. ما انتبهت. اتركي، هلا انا بقوم بسكب لحالي، بالقليلة بعرف شو بدي اكل. انتوا لانه ما بتعرفوا قيمتنا. نحن صحيح صار عمرنا بال40، بس نحن مبينين des demoiselles. اكيد اكيد حياتي، ما حدا قال غير هيك. هلا بول، اذا شفتني برا شو بتقول عني؟ demoiselle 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 بس بال40. ناموا أهلك. يا بختهم، أنا حموت نعس. بدك تنام هلا؟ ما بدك نحكي شوي؟ نحكي دلوقتي على إيه؟ حيلا شيء، مثلا عن نهارك كيف كان؟ عادي، صحيت، استحميت، نزلت الشغل، رجعت من الشغل، روتين، مفيش أي حاجة جديدة. على القليل أحسن من نهاري. ليه؟ أنا اليوم انطوشت، ما ضل حدا ما اجى لعنا اليوم. طب كويس، اتسليتي؟ يعني ما كتير، خاصة لما اجت طنط ليلى. طنط ليلى؟ طنط ليلى لذيذة جدا. ايه بس اليوم كل نهار عم تنق على ابنها، بدها تجوزه ما عم بلاقي عروس. أنا مش فاهم، ما البنات على قفا مين يشيل. شكله في كتير بنات حواليك حبيبه، عارفة عشي وحدة. شايفاني دليل في النسوان يعني؟ كنت بتكلم كده في الإجمال يعني. أصلاً لو في كتير بنات وعزابة، مش هينة يلاقي بنت منيحة وآدمية وتقبل تعيش مع أهله. ما بقى في كتير بنات بيقبلوا يعيشوا بهالأيام مع بيت عمهم. ومثل ما بيقول المثل، اللي إله بيت لحاله إله رب لحاله. سوسو، bonne nuit. طفي الضوء. شو بدي اقعد اعمل انا بالبيت من هلا؟ هيك نشوف الليستا. هيدا لا، هيدا ما في أسأل منه. هيدا أبو نكت كمان ما إلي جلادته. هيدا لا، هيدا بنخليه stand by. لقيتك. هيدا ألو، hi رالفو، كيفك؟ في ضجة حدك مشغول؟ إذا مشغول خلص بحكيك بعدين. لا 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 ما عليه، خلص غير مرة. يعني إذا كتير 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 مصر، okay. يلا لكن ناطرتك، okay؟ Bye. هيك فوت نظبط حالنا شوي. صباح الخير بابا. صباح الخير. مفتاح عربيتك please. ما فيك تاخذ سيارة، أنا كيف بتيسر على شغلي؟ كلم أخوك ياخدك في طريقه. وليش بدك تاخذ سيارة؟ الموتور شو بيه؟ آخر مرة شفته كان سليم. آخر مرة شفته؟ شو يعني هالحكي يا خواجة؟ بابا ما تقوليش إن أنت ما فهمتنيش. انسرق. فهمتني؟ ولك كيف انسرق؟ ايمتى انسرق؟ مش من زمان، امبارح. امبارح؟ وليه ما خبرتني من امبارح؟ شو ناطر؟ يعني ما كنتش عايز اقلقك امبارح واشغل لك بالك. كتر خيرك والله يا ابني، مش عايز تشغل لي بالي. بلغت عنه وين؟ بأي مخفر؟ مخفر ايه؟ ما بلغتش. لا. ولك كيف ما بلغت؟ رح بتجنني انت، بدك تجيب لي جلطة. ليه يا بابا؟ هو انا لو بلغت هيرجعوه يعني؟ ما زي المرة اللي قبله واللي قبله واللي قبله. ولك شو هي القصة هيك وبس؟ هلا إذا صار ما صار أنت المسؤول، لازم تقدم بلاغ وتعمل رفع مسؤولية. طيب بص، ورق الموتور، دفتر سواقة، أنا لو رحت عملت محضر دلوقتي هتأخر على الشغل، فأنت اعمله. Okay؟ لك يا ابني أنت كيف تجوزت؟ ما بعرف. لك وين مسؤوليتك؟ يعني ولا بدك ياني دلني أنا راكض وراك؟ Okay bye.